قصة بأيام قبل شاب يريد له بنية، فحاول يخطبها أكثر من مرة وأهلها يرفضون، فشاء القدر أنه تزوج هالشاب وصار عنده ولاد. وراحت سنين وجت سنين، إجوا وتقدموا للبنية وخذاها عريس تجوزها. فقبل بعادات العرب بيوم الزفة يحطون جاهل بحضن العروس، فشاء القدر انه هالطفل جابوه ابن حبيبها السابق. فلما حطوه بحضن العروس اشتمت ريحته وعرفت انه ابن حبيبها، فقالت بيت، قالت هزيته واهتزيت واهتزت حشاي، شميته واشتميت بي ريحته هواي. وانا اقول هزيته واهتزيت واهتز كياني، يا ربي حتى بهاي لازم اعاني. يعان الحطب والفاء وسط حبله مثل بي، ريت لوله وسط حبله اطب للدار والقى وسط حبله بظنب الام وانا معشرين بي. معش يقول لحبل لعبة محي البياراخ ومطلن ودبجة مهوش، لحبلي لعبة محي البياراخ ومطلي ودبجة مهوش، بياراخ سدرة وهيب تمحزن، بياراخ النذر مني والمقاطف عليا.